رح تكون معنا اليوم الكاتبة الصحفية غادة الشيخ للحديث عن ما حدث على مواقع التواصل الاجتماعي حول فاجعة البحر الميت. غادة، احنا بنعزيكي وبنعزي انفسنا بشهداء الوطن طبعا. يعطيكم العافية. نفس الشيء أنا بعزيكم وبعزي الأردن كلياتها 9 مليون. يعني هاي الفاجعة فعلا هي صح استهدفت 21 ضحية، شهيد وشهيدة، بس فعلا احنا وجعنا. يعني الأم شعرت إنها أم، الأب شعر إنه هو أب، الأهل اللي أولادهم بحضنهم مش مصدقين إنه هم في حضنهم. ففعلا يعني هي وجع توحدنا فيه كلياتنا 9 مليون. قديش كان تأثير السوشيال ميديا سلبي بهذه الحادثة المفجعة؟ يعني الأخبار المغلوطة، الشائعات اللي ما إلها أي صحة. إيش رأيك في الموضوع؟ يعني هاي كارثة طبعا إنسانية. يعني هاي لما ناس يعني تسعى وراء ما يسمى السكوب الصحفي أو الشهرة أو كذا. على فكرة في كمان إعلاميين، يعني مش بس المواطنين الصحفيين، يعني بيستمتعوا بيستلذوا بيستخدموا أوجاع الناس يعني من أجل الظهور. فهاي مصيبة يعني. بس يعني أنا كنت عم بطلع باليومين في مقابلة لوالد الشهيدة سارة أبو سيدو، بقول يعني بيبعتوا لي بيحكوا معي ناس وبكتبوا على السوشيال ميديا إنه بنتك لا هيها بمستشفى السلط، يروحوا على السلط ما يلاقوها، بعدين يبعتوا له هيها بمستشفى البشير، يروحوا على البشير نفس الشيء. حتى يعني وصلت إنه يقولوا له هيها بمستشفى هداسة. يعني هذا لحاله مصيبة اللي صار. وفي مشهد صار قدامي في نفس يوم الفاجعة. أنا تواجدت في المدرسة، كان في تجمع للأهالي، في أب عرف بوفاة ابنه من السوشيال ميديا. بس بعرفش إذا أنا بزبط هلأ أنا أحكي، يعني يمكن أنتم بدكم تسألوا، بس أنا دائما بحكيها: غياب وشح المعلومات يؤدي إلى كثرة الإشاعات. يعني صح في لوم كتير كبير على الناس، وفي كتير لوم على المواطنين الصحفيين وعلى الإعلاميين، لكن إحنا خلينا نكون كمان حياديين ومصداقيين. لو في كان رواية رسمية على مدار الساعة كان وصلنا لهي المرحلة. اللي صار إحنا حالة طوارئ، يعني فيش حدا بينكر إنه هي حالة طوارئ فعلا. قد إيه إحنا بحاجة للمعلومة. مش بلاش إحنا يا ستي، الأهالي بدهم معلومة، قاعدين بتحذروا. بهيك حالات في الدول، أقول لك مش المتقدمة، غير المتقدمة، بيكون في مؤتمرات صحفية على مدار الساعة. يعني يكون في، يعني إحنا في عنا مركز أزمات، وفي عنا دولة، وفي عنا منصة إلكترونية اللي هي تابعة للحكومة. طب ليه ما يكون في بث وضخ للمعلومات أول بأول، بدل ما إحنا نتحذر، وبدل ما إحنا بنعطي مساحة وفرصة لمروجي الإشاعات إنهم يلعبوا بعواطفنا. يعني إحنا هي كمان بدنا نعادل الأمور، يعني نكون إحنا موضوعيين في هذا الإشي. مزبوط. غادة، خلينا نرجع لأول الموضوع كصحفية. كيف تلقيتي الخبر وكيف أخذتك الأحداث بعد هيك؟ خبرينا شوي. يعني صراحة هو كان يوم كنا مبسوطين إنه مطرت والجو بجنن. يعني حتى أنا كان مش عبالي أروح من الجريدة من الجو قد ايه كان حلو من برا. روحت على البيت صارت هاي قصة يعني بالمغرب صراحة. يعني أنا يعني شلل كأنه صابني. بعثت لأصدقاء اللي إنه خلينا نروح على مكان الحادثة. تقصينا عن الموضوع، تبين إنه مقفلين الطرق فصعب نروح. فحسيت حالي خلاص بدي أعمل أي شيء، مربوطة. سحبت حالي ورحت على المدرسة، يعني محل ما متواجدين الأهل. يعني حتى الصراحة يعني طلعت لايف بس بعيد، يعني ما حبيت اعمل مقابلات مع، يعني الواحد برضه دائما يحط يعني دائما لازم الحس الانساني يتفوق على الحس الصحفي. صح. يعني كثير ناس يجوا يسالوني مثلا بنتك اختك معهم، اقول لهم لا. طب مين انت؟ بقول لهم خلاص هيك انا جاي بس بدي يعني ادعم، اوقف جنب حدا. يعني للاسف انا يعني هو فيش مقارنه طبعا بالمواقف الصعبه اللي مروا عليها الاهالي، بس مثلا انا وزملاء كانوا موجودين هناك نشوف قدامنا يعني خبر وفاة أو استشهاد حدا قدامنا، يعني يوصل للأب أو للأم. في هيك مواقف الواحد بس بده يعمل أي إشي بس إنه يساعد، بده يقدم. بس برجع بحكي إنه الحس الإنساني لازم تتفوق على الحس الصحفي وعلى السبق الصحفي. صح مزبوط. غادة، بنفس اليوم اللي عم تحكي فيه أنت طلعتي فيه لايف وكنتي تناشدي الناس إنهم ما ينشروا أسماء الشهداء، ما ينشروا أسماء.
ايش اللي دفعك بعد الموقف اللي ذكرته قبل شوي، انه واحد عرف انه ابنه توفى من السوشيال ميديا. يعني تخيلوا، وحده كان طول الوقت بيطمنوها هي بنتك هون، لقوا هيها قدامنا عم بيجيها التليفونات، نفس الشيء من السوشيال ميديا عرفت انه بنتها استشهدت. فيعني من شان الله، يعني ما المشكله هاي مش اول مره تصير. يعني مره ذكرت لكم حتى قبل وقت احداث السلط، وحده اتصلت بزميل إلنا بالمدينه الطبيه بتقول له عن جد انا ابني استشهد. يعني مصيبه. لا مش معقول، من الاسف مصيبه. طيب انت قلتي لنا انك كنت موجوده بموقع المدرسه. نعم. احكي لنا كمان شوي اكثر عن الاجواء بشكل عام، كيف الاهالي كانوا يتقبلوا الاخبار؟ مين كان في حدا من المدرسه على اتصال معهم ولا كانوا مسكرين على حالهم؟ لا، كان في معلمات وكان في ناس من الاداره موجوده هناك. هم بس بدهم يعني زي ما بيقولوا الموت مع الجماعه رحمه. فكانوا يعني زي عم بيدعموا بعض وعم بيلوموا بعض. وفي موقفين انا حابه اذكرهم، معلش يمكن خارج السياق. موقف صديقات واصدقاء اللي راحوا على الرحله، يعني ما بتتخيلوا قد ايه بحزن على فكره. يعني وجع الصديق لا يقل وجع عن الاهل. طبعا طبعا. كثير هذا استوقفني. يجوا اقول لهم مثلا عندكم حدا، اسالهم يقولوا لا صاحبتي، عرفتي؟ فكيف هم جايين برضه زيهم زي الاهل وجعهم. وبرضه حابه اشكر شخص يمكن ما حدا جاب سيرته، مش انه متعمدين وسط هذا اللغط، اللي هو العامل المصري حارس المدرسه. وحياة الله يعني شعرت انه هو يعني زي وجعه زي وجع الاهالي، عرفتي؟ يمكن بشوفهم اكثر واتصالات ويسال عن مس ابصر مين، عن الطالبه ابصر مين، السواد اللي بوجهه والدموع اللي نزلت على وجهه. وحياة الله وجعه لا يقل عن وجع الاهالي. كان الحاله كانت لا توصف. يعني دائما يعني فعلا انا طلعت بحكي الله لا يحط حدا مكان الاهل بهاي المرحله. حاله احتقان. والله في وحده يعني شكوا انه مثلا بنتها استشهدت، بتقول لا انا قلبي الام وقلبي بقول لي انه بنتي ما استشهدت. شو طلع الموضوع؟ والله ما بعرف، بس اظن انه هي من الثلاث عراقيين اللي استشهدوا. طب غادة، احكي لنا شو المطلوب اليوم لنوقف الشائعات والإساءات اللي عمالها بتصير على مواقع التواصل الاجتماعي؟ المطلوب يعني دور الحكومة. اوكي بصراحة يعني زي ما حكيت، هو ضخ المعلومات. ما بقول لك حد يقلل إلى حد ما من الشائعات. احنا هاي الكارثة المفروض تعلمنا منها كثير. هي كارثة فعلا، والله لا يجيب كوارث لقدام. بس الشفافية، يعني الحكومة، حكومة الدكتور عمر رزاز أول ما طلعت من ضمن الشعارات والعناوين اللي حكتها في برنامجها إنه حيكون في شفافية. إحنا ما شفنا في شفافية بهاي الكارثة. يعني فعلا كان اختبار كتير قوي للحكومة، وما لمسنا إنه في شفافية، بالرغم من إنه في منصة إلكترونية واستبشرنا فيها خيرا. يعني بتتذكروا انا قبل فتره كنت عندكم وقلت في منصه اعلنوا رح يطلقوها واستبشرنا فيها خيرا. يعني ما شفنا انه احنا استفدنا منها شيء. فالمفروض نتعلم من درسنا. برضه الناس اللي بتروج للاشاعات دائما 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 نحط حالنا مكان المكلوم ومكان الموجوع. وبرضه في يعني ملاحظه على بعض الزملاء الصحفيين والاعلاميين، بعرف انهم مو قصدهم، بس انا بقول يعني شوي نخف تواجدنا الا اذا بدنا نقدم واجب العزاء ونقدم واجب الدعم الانساني. بس فكره انه نروح عند اهالي الشهداء ونعمل مقابلات اظن هلا بكفي. اذا بدنا نروح، وانا بيستفزني صراحه كثير سؤال كثير بيستفزني. يعني شو شعورك؟ شو شعورك؟ معلش يعني كيف يعني شو شعورك؟ يعني كيف يعني شو شعورك؟ يعني نطلع من هاي الاساليب المش مفهومه، يعني لا اخلاقيا ولا صحفيا ولا انسانيا ولا اي شيء. بدك تروح ادعم تقدم واجب العزاء، بالعكس هذا يعني على العين والراس. بس خلص بكفي اظن، والتصوير وشوف هذا وشوف هذا اظن انه بكفي. لانه هلا احنا كثير متحمسين، بعد شوي حيضلهم لحالهم، هون حيحسوا بالوجع وبالمصيبه. طبعا. بتعرفي شو غادة، أنا بس بدي أعرف الناس اللي كانت تنشر صور الأطفال على أساس إنه هم هدول الأطفال استشهدوا، طلعوا مش هم هدول. كان يعني كثير أثروا على مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا المصيبة الأكبر يعني بحب أقول لكم، يعني برضه على تويتر مثلا إعلاميين وصحفيين عرب
يعني حتى الدول الأجنبية يغردوا يعملوا ريتويت لصور مش لصور الشهداء. طب رأيك هدول ايش بدهم؟ ليش بيعملوا هيك؟ شو بدهم سكوب، هي هذا مرض السكوب اللايكات والريتويت والشير وكذا. فأقول لك حتى الصور الحقيقية، صور الشهداء الحقيقية ما إلك تنشرها، ما إلك يعني، ما في داعي يا عمي، والله ما في داعي. دائما يعني حط حالك مكان الأب. تخيل الأب عم بشوف صورة بنته ولا ابنه عم بيعملوا لها شير. بعرف في ناس بعرف إنه مو قصدها، أنا ما بدي كثير يعني أدق فيهم، بس والله صعب يعني خلص نذكر أسمائهم نترحم عليهم كذا، بس ما في داعي ننشر الصور، ما في داعي. في ناس اجت حطت على السوشيال ميديا اسماء الاهالي وعرضت حتى كمان ارقام تليفوناتهم. مزبوط. يعني مناشدات. انا من الناس اللي وصلتني هاي الصور. هذا تفسير الموضوع بالضبط. التفسير بس انه هذا بنرجع برضه، يعني بديش ابين اني كثير عم بدق على الحكومه، مو احنا كمان بنرجع لو احنا في عندنا روايه رسميه واضحه وبتمارس المكاشفه والشفافيه وبتستعرض اسماء الشهداء واسماء اهاليهم، كان ما وصلنا لهي المرحله وشهدنا لحالنا، بالرغم من انه هو مرفوض طبعا يعني هذا السلوك. صح. بس الاهالي ما لهم علاقه في هذا الموضوع. لا طبعا، لا طبعا، ما بيكونوا هم. يا حرام في اهالي كانوا يتواصلوا مع صحفيين. يعني انا من الناس وحياه الله بتذكر ليلتها الفجر، يعني فجر الجمعه تقريبا على 4 الصبح اجتني مسج من قريبه وحده كانت بالرحله، يعني عندهم قناعه انه الصحفي بيعرف. تقول لي غاده بتعرفي فلان اللي فلان شو صار معها؟ احنا حاسين انه انتم ممكن صحفيين تكونوا عارفين. عرفتي كيف؟ بدهم اي حدا، يعني الغريق بيتعلق باشياء، بدهم اي حدا يساعدهم. بقول لك ممكن صحفي بيعرف، ممكن المذيع بيعرف، من خلالهم انه بما انه ما في يعني مثلا تواصل، هالتواصل القوي بين الحكومه وبين اهالي الشهداء. اولها كان يعني بالعكس استخدموا وسائل السوشيال ميديا بطريقه غلط برمي كل الاتهامات على المدرسه، صح. بدل ما انه يوضحوا ايش عم بيصير بالضبط. طب غادة، برأيك احنا كيف ممكن يعني كمواطنين نحد من هاي السلوكيات الخاطئة اللي بنشوفها على مواقع التواصل الاجتماعي والسوشيال ميديا، او نوعي الناس انه يعني مثلا من السلوكيات الخاطئة حكينا الاشاعات، كيف نقدر نوعي الناس حتى يتجنبوا هاي الاخطاء؟ انا بشوف هذا دور الاعلام صراحة، يكثف يعني زي ما قلت انه هاي الكارثة لازم نتعلم من اخطائنا كثير. الاعلام له دور توعوي، بدنا نقتنع بهذا الاشي، يكثف جهوده. وسائل الاعلام مختلفه يعني مش بس الصحف والتلفزيون، حتى الراديو. اقول لك مين كمان؟ والمؤثرين على السوشيال ميديا، لانه لهم كثير دور في ايصال، في التوعيه وايصال الرسائل للمواطنين. نكثف جهودنا هاي الفتره، هاي المرحله، انه احنا فعلا انه احنا بنحب بعض وبنحب بلدنا، بدنا نمنع هيك سلوكيات، فإنه نكثف من التوعية يعني عن طريق الإعلام أو المؤثرين. إن شاء الله. غادة، شكراً لوجودك معنا اليوم بهاي الظروف الصعبة.